السروال بحال فيه من يسار. دابا الحرارة. دابا غير تيشدو. ولا دير ديك. انتم خياتي العزاز، حنا نصبنا اللوبيا، نديروا لها البلول. درتي جوج مزاود غايد على العمل. لا. الحار زوين تيجي به الماكلة بنينه. ها انتم اخوتي الناس ما كاينه جوج المزاود قلبها مغزه. المزيته تيجيو زوينين وكسره مع القطنيه. دابا نجيب الصفاره. والسلام عليكم اخوتي المشاهدين العزاز الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نبغيوكم تكونوا على خير وبخير وما خصكم خير. اخياتي العزاز، فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم زكية. ربي يحفظكم وينوركم ويخليكم لينا. واختكم زكية اليوم راه حنا تنطيبوا غديوه على العويدات، والحاجة ديال الطابع على العواد تتكون بنينه وتتجي زوينة احسن من البوطه. والله يحفظكم وينوركم ويخليكم لينا، وشكرا على التعاليق ديالكم الزوينة والوقوف ديالكم مع هاد العائلة. الله يجعل ربي يوقف معاكم ويسهل عليكم ويجعلها لكم في ميزان حسناتكم. وكان قال السي عبد الله نزيدو لها فين هاد التقينيته، ياك؟ زيديه. حيت على ربي يخلي لك وليداتك. شكرا لام حمزة وام معاذ، وشكرا لميمه حفيظة، شكرا لكم كاملين خوتنا الجزائريين كاملين، شكرا لكم بزاف بزاف وتنشكركم من القلب. وشكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب. والله يجعل ربي نتوما يسهل على وليداتكم ويعطيهم النجاح ويعطيهم ما تيتمناو، واللي واقف على الزواج الله يجعل ربي يعطيه الذرية الصالحة ويعطيه شي بنات الناس اللي يكونوا في المستوى، واللي واقف على الامتحانات وعلى النجاح الله يجعل ربي يوفقه ويجعل ربي يعطيكم شي وظيفة امين اللي يكون تتبغيها اي ام واي اب. وشكرا لكم بزاف. ندخل نجيب الصفاره للكوكوط. نعم. خليتيهم يبسوا. ما عرفنا خليناهم هنا حطيناهم غير في الدار. ها. كي داير؟ والله مازال. غيدوش. انت حنا مازال مازال كوبيسة. هذا الكيلو اول شي معاه مو. علاش؟ بداو يبسوا. غبنا غا شوي. راه من والي ما تسقى. والله. شو سبحان الله العظيم. هذا كان تيبان ميت. وليني كان خضر غزال، ما عرفت كي وقع له تا كريم. هو ولا عاود لقح. العشية ان شاء الله نديوها للبلايصة ديال الإقامة لهيه. نغرسوه في الارض. مم. الارض غتقطع الزريعه ديالو، غيبقى كل عام ينوض. ديك الطنجره شعل عليها العافية. باش طيب على المهل. غير جمر فيها ما هي طفات عليها العافية، المهم غير جميرات. ها ايوا خياتي العزاز، صبنا الغديوه وعجننا العجينة، الخبيز ديالنا تتخمر والدويزه ديالنا تطيب، وضربنا للدار تخميله. دابا خصني غير نجففها على ما ندخل الطنجره باش ما يبقاش الزطم. وراه نسد الباب خياتي العزاز، دابا الدبان هذا وقته. وهانتوما معنا العزاز الغاليين، نزيد العافية على نتوما خياتي العزاز. راني كانت خالتي تتخبز، وهو تخبزت من موراها في الفران، خبزتها على برا. انا كنت دايرها زعما نخبزها لداخل، ومن لقيتهم تيخبزوا هي وفاطمة الزهراء خبزت معاهم. هانتوما خياتي العزاز، الخبيز ديالنا والطنجره ديالنا راها مازال فوق العواد، عاد طلعت دابا من الفران واحد الحرارة خياتي العزاز، والله الا واحد الحرارة ما نقول لكم عليها. ودابا نحل الطنجره خياتي العزاز وغنشوفها واش طابت باش ندخل ديك الساعة في خاطر ان شاء الله. دخل معايا طنجرتي وندخل معايا خبيزي خبزتها. ايوا ديك الساعة يجيب لنا عبد الله شي عدل ديال الماء، ايوا ندخلو نحطو الغديوه نتغداو. ايوا خيركم في داركم اخياتي العزاز. وهذه هي الخبيز ديالنا، وما شهيناكم العزاز الغاليين. والخبيزه تكون طايبه على العواد تبارك الله، ها انتم ما شاء الله تكون طايبه على العويدات. راني كنت غنشاركها معكم في الفران، ولاني ما كانش اللي غيصورني معانا مقابله الفران، حتى طلعتها لهنايا. وربي يحفظكم وينوركم ويخليكم لينا يا احلى ويا اغلى متبعين. والريحه د اللوبيا عاطيه، نحلوا الطنجره ونشوفوها شنو دارت. تبارك الله ما شاء الله، واحد اللوبيا جات مدغمره تبارك الله. ها انتم خياتي العزاز، شوفوا تبارك الله جات معلكه والله الا جات معلكه مع هاد المزيودات. وكون كان زدت غير شوية ما طلعتش من الفران، كون كان لقيتها تشوطت، ولاني جات معلكه، جات من داكشي اللي تتعرفوا. وشكرا لكم يا احلى ويا اغلى متبعين. اختكم زكية اي حاجة تشاركها معاكم. شوفوا تبارك الله كي جات، ها انتم خياتي العزاز ما شاء الله. هاد اللوبيا راها شي جوج نوبات كنت نطيبها وكانت تحرقت ليا، ولان هاد النوبة تبارك الله ما شاء الله جات غزاله. عاد كنت نهوط نخبز وخليتها على العواد، ومن جيت لقيتها تشوطت. ودابا الحمد لله ها انتم خياتي، ها شوفوا تبارك الله، ها شوفوا تبارك الله جات معلكه. درت اللوبيا، درت اللوبيا يا سي ياسين، وربي يخليك. ديروا ال like كلهم، ديروا ال like لماما راها طيبت اللوبيا. ماما درت اللوبيا، ديروا ال like، ديروا ال like. انتم خياتي العزاز، الغديوه ديالنا هي هذه اللوبيا وغرفه اللبن وديك الله خياتي العزاز. نشاركوها مع العزاز الغاليين. شوفوا اللوبيا كي جات، جات واحد اللوبيا مدغمره. وشكرا لكم بزاف، شهية طيبة لينا وليكم وللجميع. وما شهينا العزاز الغاليين. اللبينه خاطره مع مخدتها على اليد والخبيز هاد النهار راه كلشي طبيعي. كي سميتو اللوبيا طايبه على العواد، الخبز طايبه على العواد، اللبن طبيعي، كلشي طبيعي الحمد لله والشكر لله. الله يكثر الخير على مالي الخير. like و j'aime و partage وتعليق زوين. الله يزين ايامكم. شكرا عليكم، تعليق زوين، الله يفرحكم كاملين. شكرا يا المتتبعين الزوينين، يراقون الله يكبر بكم. قول لهم طلعوا لنا القناة، طلعوا لنا القناة ومساهين يتابعونا، تابعونا. الله يتابعكم الخير والربح والتيسير. وها انتم معنا العزاز الغاليين، وشكرا لكم والله يخليكم لينا.